من اول نهار بدينا باقة البركة وعدنا الناس نوصلوا لهم الجودة بثمن اللي معقول، وهذا الشيء بفضل الله والثقة ديالكم. واليوم جينا نقولوا للناس اللي مازال ما استافدوش من العرض ديال باقه البركة يسارعوا للطلب، حيتاش الكمية ما بقى فيها والو باش تسالي. دابا جا الوقت باش نذكركم بجوج الحوايج: مكونات الباقه والثمن. الثمن بطبيعة الحال راه رمزي بزاف، غير ب 599 درهم غادي تاخذ باقه البركة اللي فيها عسل ديال الدغموس، زائد عسل ديال الزعتر، زائد عسل ديال السدر، زائد املو باللوز واركان والعسل اللي مطحونين بالطريقة اللي تقليدية. وإلا خديتوا هذا الخير هذا كنزيدكم اربعة ديال الهدايا: اوراق المورينغا، عسل ديال الكوكتيل ديال الشهده، صابونه ديال اركان، زائد الزعفران. الباقه كيجي معها اهم حاجة اللي هي بطاقة ديال الضمانة. الا تهرست لك شي حاجة، ولا الا شتي شي حاجة في الفيديو ما لقيتيهاش ولا اي حاجة، ما عليك الا ت réclamer، ومن حقك نردوا لك فلوسك ولا نعوضوك، توصل بالمجان حتى لباب الدار. واهم حاجة عسل ديال السدر وديال الزعتر بقات فيهم واحد الكمية جد جد محدودة في ال stock ديالنا، هكاك علاش سارعوا للطلب، ومرحبا بكم كاملين.